لكم اليوم كيفاش عرضوني في قناة تلفزيونية، والشاف كي طيب شكون ياكل هذيك الماكله. تبعوا كامل la routine la fin باش تعرفوا كاع وكيفاش جازت وصرات. Bonjour bonjour، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح تجوزوا معايا toute la journée، كامل النهار بطاقة ايجابية كيما ما عودتكم. لهنا البنات كنت البارح عقمت هذوما في الماء السخون والخل والصابون، والصباح نط غير شللتهم، حكيتهم البارح وكلش، نط غير شللتهم وحطيتهم في هذا المعقم اللي قلت لكم vraiment ندمت عليه، شريته ب 700 الف. شوفوا البنات، كاين parfois في يكونوا رخاص وال prix تاعهم رخيص و la qualité تاعهم شابه. لا علينا، هنا شرو واش حبيتوا، المهم معقمات jamais ندمت عليهم. انا هنا جيت نوجد عفسه قهوة بيا. انا كانوا عندي les fonds de tarte وكانت عندي la crème diplomate كانت بقات لي، donc عمرتهم كيما هكا. قلت نست قهوة بواش كتب ربي، والباقي نديها مع صوفيا كي نحطها في la nourrice ولا عند عمة الزوج ديالي، نوجه لهم تحيه، نحبهم بالبزاف، donc يحبوا لي بناتي، يتهلاو فيهم، يشدوهم لي. Merci merci merci. قلت ندي جوغ la famille تاني هكا طبسي طبسي مع بنتي وكامل. لهنا عمرتهم كامل وديكوريتهم بالعنب. كاين اللي تقولوا لي سيري ماشي pratique وديري la dame وكلش وكا، mais والله يا البنات انا personnellement ناكل قبل ما ناكل نحيها وناكل. هذا واش كان عندي، كان عندي العنب، ال banane، كنت تاكله ال banane mais ما صبتوش. نتوما تقدروا ديروا واش حبيتوا فيكم نتوما في الدار، ولا تقدروا ديروا واش بغيتوا. La gelée رحت سخنتها في ال micro-ondes وشوية tiède وحطيتها. لهنا جبت نسكافيه، سكر والماء، وبقيت ندير بهذه الطريقة تاع الصفايه باش بلا ما نجبد الروبو ونجبد اللي تخلط ونجبد هذه وهذه، تولي لكم une mousse، même pas 2 دقائق تولي لكم une mousse هايلة هايلة هايله. ومن بعد درتها في الكاس كيما هكا وسخنت الحليب ودرتها بالحليب. انا نحبها بزاف هاد القهوة حليب، تجي بزاف بنينه moussante وهايله. نوتيلا كانت معايا، شفتوها من الصباح وهي تخرب بيديها، درت لها فتاتها ودرت لها تاني الحليب تاعها. نتني واش ندير دير، الا ماركيتو كانت تبان في la crème تحبز معايا، على بيها كاين اللي تلقاهم معمرين على شي وحدين. هنا حطيت قهوتي، قهوي très bien. قلت لكم اليوم حتعيشوا معايا كاع la journée وحنكون في قناة الحياة على 4 تاع العشيه، نهضروا على موضوع بزاف شباب. Donc الى جيتو ارواحوا وراح نخير وحده تربح معايا un cadeau. ديك برك في ال live صوري، كي نعودو live صوري باللي راني شفتي في la télé et tout، وانايا نخير وحده من les stories تاعكم ونربحها un cadeau. ولا الا ما قدرتوش طاقيوني ولا ما لحقتنيش la story، بعثوها لي تصويره، هذا ما كان، ولا كتبوا لي سيرين رانا صورناك، juste acceptez le message باش تقدروا تبعثوا لي تصويره. ولا هنا كان ناضت البيبيه مور ما صوفيا رايحة تجي عليا تنوض فيها وانا غزلتني هيا. المهم ناضت وراهي تصوتي قدام خوتها، خفت غير تصوتي عليها، هذا واش خفت، هذا ما كان. او coucou، هنا كنت لبستها ومن بعد بدلت لها la couche ديالها، طرفتها، مسحت لها طرفها، نقيتها et tout، مشطت لها شعرها، درت لها l'eau de Cologne، بدلت كيما يقولوا زيتها، درت لها la pommade ديالها. قولوا لي نتوما واش ديروا كامل les enfants تاعكم. ولايمت لها الكابة تاعها وكل ما فيها. ومن بعد بدلت لها حوايجها، لبست لها هاد la robe، شحال نحبها هاد la robe، ما شاء الله، يعني تاع les bébés بزاف شابه، جاية en rose وجاية genre كي اللي تبان فيها كي هذيك la jupe يعني. المهم مور ما لبست لها حوايجها بستها، عنقتها، هكاك لعبت معاها. شوفوا نعطيكم astuce البنات مع les bébés تاعكم، كي تجوا تحطوهم quelque soit عند يماها، جداها، عند la nourrice، عند هضروا مع le bébé، ما تقولوش ما يعرفش، قولوا راني راح نخدم وراح نخليك غير شوية ونجي وانا نحبك ومازالك معايا، عباكم هكا باش يحس بالامان، parce que parfois le bébé ما يحسش بالامان و c'est possible toujours. وراتها لي هذه عجوزتي يما ربي يحفظها، واحد هذوك العفايس اللي يجوا كي ال nounou، كتجي كالقماشه من تحت وال nounou من الفوق، مشوها معاكم كلي ومن بعد تشد الريحة ديالكم وعطوها le bébé. لهنا شوفوا البنات عندي هاد la pommade تاع السنان، قولوا لي واش رايكم، واش بانت لكم مليحة؟ لا لا. هنا نشفت لي تيغلي باش ندي معايا تيرلي، وبدلت حوايجي، درت un petit make-up، ماشي ميك اب يعني ماشي même pas fond de teint، درت BB crème و l'écran total، هذا ما كان. درت ميك اب حاجة خفيفة ظريف. هاد الحجاب شريته البارح، يشبه هذاك الخضر ديالي برك، جاي في ال rose fuchsia وجاي في ال tissu، هذاك ال tissu اللي حنين، vraiment حاجة حنينه. ال brume تاعي البنات هذه اللي راني ندير فيها تاع فيجي. ايناس كي جيت نحطها صراحة فيها واحد السعله ما عجبتنيش، donc رايح يوصلنا الزوج للطبيب ومن بعد انا نديماري directement شغلي، parce que vraiment سعلتها j'ai pas aimé، ما حبيتش السعله تاعها، genre خوفتني، خفت تكون néropharyngite ولا حاجة هكا، donc نتاكد. ولا هنا كي وصلنا لقيناهم عطله vacances حتى le 9 اوت تعيش، وانا عندي un voyage ان شاء الله demain في الليل، donc لازم نديها غدوه. ما لا. ورحت شريت الفطور، شريت jus هكا باش الماء باش نفطر قبل ما تبدا l'émission. وراني دايرة البنات l'appareil هذاك تاع تغلي، هاي ليك لهنايا يتكتب وتجبد لكم الحليب انتيك. bien، شريت همبرغر هنا من باب الزوار. دوك نروح parce que الوقت هذاك هو، ودوكا رانا رايحين rendez-vous الاول جاي، الحمد لله. دوكا ال rendez-vous ال deuxième، la télé تبدا على 4:30. هاي قولي الى ما في تدخلوا la foire بالطوموبيل. هذه ثالث خطره ولا رابع خطره في هذا العام. مرة جينا لهنا تاع les cliniques، نشوفها تاع les compléments alimentaires، وهو لك ال GPS. Je sais موسخ الطوموبيل، خصنا ندخلو منها je pense. OK، وش كي كنت enceinte في جونفي. بسم الله يا درا ما نكونش غلطه. يا وصلنا لقناة الحياة، هاتوا تشوفوا. السلام عليكم، واش ودرنا الميك اب. دوكا انا رايحين la salle، نروح نديكم معايا.